ذا الفيلم النايم. من بدايته ملل، زين طلعنا يخفون بعقولنا والاحداث ما تنبلع. والله حسافة الفلوس اللي دفعناها بس. من جد الفيلم بيض. المشكلة العيال ازعجوني يقولون جامد. شرحك سرع، حتى في المدرسة العيال يمدحونه. زبدة العيال والله جوعان، شوفوا لنا مطعم نتعشى فيه. عندي لكم مطعم بطل، عندهم كبسة حسوية على كيف كيفكم. غير كبستنا؟ ايه ما جربتوها؟ لا والله. والله شهيتني عليها. اجل اسمع، كلم السواق يقرب السيارة عشان نروح المطعم. السواق بعد ما نزلنا راح يودي امي لخالتي في السويدي، مو براجع الا بعد ساعتين. أجل خلاص خلنا نطلب سيارة ونروح نجربها. وليش سيارة؟ انا ودي اجربها، اخذكم معي ونروح. يلا يا عيال مشينا. من متى ما نعرف عشان نروح معه؟ اصبر شوي لما يجي السواق. فاضي لك انا اجلس ساعتين انتظر. مشينا بس. ما شاء الله مع ان الموتر قديم بس نظيف، شكلك محافظ عليه. ايه الحمد لله يا اخي، المواتر الجديدة مدبلين اسعارها على الفاضي. الا سمعتوا اغنية عايض الجديدة يا عيال؟ والله يا هي جامدة. ألف مرة جيت لك شايل شعوري يا كثر ما قلت عادي. الو هلا. ايش؟ لحول الحين وش الوضع؟ طيب ما اقدر، معي شباب الحين. طيب خلاص خليك عنده، يلا جايك. الله يشفيه يا رب. معليش يا عيال، اخوي جاته هزمة ربو، لازم اروح اخذه اوديه المستشفى. خلاص نزلني هنا. اجل وين انزلك هنا؟ شارع عام. خلي سريع، اخوي قريب، اوديه المستشفى وارجع انزلكم المطعم. وين يا سليمان؟ ما هو بتن هبطه. بتصل عليها شوف. يا بزر انتوا وياه، صياحكم ما بينفعكم. الغالية تتصل. يا حليلها الوالدة. ما يرد، يمكن للحين في السينما ومصمت جواله. الحقوه الحقوه. بسرعة لا ينحاش. يلا يا عيال يلا اطلع بسرعة يلا. اتصلت عليه 20 مرة ولا يرد، والحين مقفل جواله. حتى محيسن مقفل جواله، وين بيروحون؟ ما ادري. انا نصحتك وقلت لك الولد لا يطلع من البيت، لكن انت ما تطيعين الشوف. يبا مو بوقت، الله يعافيك ويطول بعمرك. عامر روح دور على اخوك، راح. سمي. يا رب يا رب احفظ ولادي يا رب.